ممكن يكون حوادث القرش موجودة في العالم كله، ولكن علينا أن نعلم العالم كله أيضا ماذا نحن فاعلون. القصة ما تبقاش إنه بندرس أو بنشوف أو بنعمل على طول يطلع إعلان واضح بهذه هي الإجراءات. هي القصة مش الحادث فقط، وهو حادث مؤلم جدا وفيديو مؤلم جدا، والمؤلم أكتر، مؤلم إن هو سايح ومؤلم إن هو إنسان ومؤلم كل حاجة. لكن الفكرة انه في الازمات مش بقدر اهمية الازمة بقدر اهمية ماذا نحن فاعلون، هنعمل ايه؟ يعني مش معقولة ان احنا لسه ما طلعناش بيان واضح بخطتنا لمواجهة ده. طيب عشان ازود الثروة السمكية دي هعمل ايه؟ اجيب سمك يعني ارميه البحر؟ هعمل ايه عشان زيادة الثروة السمكية؟ هل هنناقش قرار منع الصيد؟ هل هنشوف موضوع الصيد الجائر؟ هنعمل ايه؟ بتقولوا لي انه الشارك جعان، تمام. طيب انا لحد ما الشارك ده يشبع هنعمل احنا ايه؟ كل دي حاجات لابد من الاعلان عنها من وزارة البيئة، تعلن عنها بوضوح، والحكومة المصرية كلها. ده لو عايزين سياحة بجد يعني.